أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. المد يقال له مد لازم كلمي مثقل. علاش؟ بسبب الشدة. نعم، إذا ملي كتكون الشدة من بعد المد أولا كيكون السكون هذا كيتسمى لازم كلمي. إذا كان في كلمة إذا كان في الحرف كيتسمى حرفي. إذا هنا شحال غنعطيو 6 حركات. إذا يسمى لازم لأن جميع القراء اتفقوا على مده. فأقول وحاجه قومه جماعة. وحاجه قومه. نعم قومه. انتبهنا إلى الهاء، عندي هنا هاء الضمير، هاء الغائب المفرد المذكر. إذا هذه كتسمى هذاك الواو الصغيرة اللي حداكم تسمى مد صلة الصغرى كنمدوا عليها بحركتين. قومه نعطي الهمس للهاء. قال أتحاجوني في الله وقد هدان. قال انتبهنا أخواتي القاف مستعلية طبيعة الحال الألف اللي من بعد منها غيكون حتى هو مفخم، فالألف تابع الحرف اللي قبل منه. قال ونجيب هذيك اللام نجيبها مرققة. أتحاجوني فهذا مد لازم كلمي مثقل. لاحظتوا هذاك المد فهو مد لازم كلمي مثقل بسبب الشدة. وانتبهوا جوني عندي هذاك المد الاخر ما ننساش ما نضيعوش نعطيه حركتين. وقد هدان هنا عندي التقليد. اذا بالنسبه لهذا فيها الفتح والتقليد لانها غير راس ايه. ولا اخاف ما تشركون به إلا ولا أخاف. هنا عندي مد منفصل انفصالا حقيقيا. أخاف. يلا جماعة أخاف. حاولوا نديروا هذه القاعدة النورانية. أخاف. إذا نحاولوا نديروها إن شاء الله بالنورانية. أخاف
باش عرفتوا علاش؟ باش نعطيو الاستعلاء الخاء، ما نقولش اخاف وهكذا. اذا عندي حرف مستعلي، الحرف كذلك اللي من بعد منه اللي هو الالف غيكون مفخم. همزه فتحه خاء فتحه سكون خاء أخا فا ضمه فو أخاف. ممتاز. ولا أخاف ما تشركون به. تشركون نعطي التفشي للشين ونجيب هذيك الراء مرققة لأنها مكسورة وفي وسط الكلمة. إذا قلنا من أسباب ترقيق الراء كاين ثلاثة، وهذوك ثلاثة كيخرجوا سبعة الحالات. شنو عندي؟ الكسر والياء الساكنة والإيمان، وهذوك يخرجوا لنا عدة أسباب. إذا الراء ملي كتكون مكسورة في وسط الكلمة ما عنديش مشكل، ملي كتكون متطرفة ومكسورة هذا هو المشكل. خاصني نحتاط ونعرف إلا وقفت عليها غنوقف بالسكون سوف يذهب كسرها. إذا خاصني نشوف أش نقبل منها، واش كاين شي سبب آخر من أسباب ترقيق الراء. إذا فأقول ما تشركون، نعطي التفشي للشين، نجيب الشين مرققة جماعة. ما تشركون باش من إذا ليست التين ونعطيها التفشي باش تخرج بدون قلقلة. تشركون جماعة. به. إذا عندي الهاء الغائب المفرد المذكر وهاء ضمير. إذا جاءت بعدها همزة مكسورة. إذا اش غيوقع؟ غنمدوا عليها بالصيغة ديالها اللي هي صغيرة، ولاحظوا فوق منها المد كنعطيوها 6 حركات. به إلا إذا نعطيها 6 حركات. ولو قفت به ونبين الهمس ديال الهاء. مفهوم أخواتي؟ إذا نحاولوا نقراو. ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا. إذا إلا هذا مد منفصل حقيقي انفصالا حقيقيا. أي يشاء عندي هنا إدغام ناقص بغنة، نعطي غنة مقدارها حركتين. شكون اللي تجاوبني ما معنى الإدغام الناقص؟ إدغام ناقص يلا أخواتي. نعم سيهان. إدغام ناقص هو إدغام تذهب فيه الذات وتبقى الصفة. نعم ممتاز. إذا الإدغام الناقص كيكون نون ساكنة ولا التنوين معاش مع الواو ولا الياء. إذا تذهب الذات اللي هي النون رسما ولفظا. إذا النون كذات تذهب، علاش؟ لأن تدغم في الياء أو في الواو إدغاما ناقصا. علاش؟ ذات الحرف كتخلي لي الصفة التي هي ممتاز. الغنة ملي كتخرج الخيشوم. إذا فالغنة هي صفة ملازمة للميم والنون وتخرج من الخيشوم. إلا غلقت الخيشوم ديالي ما غاديش تخرج هذه الغنة. إذا فلذلك سمي ناقص. على عكس كنشوفوا مع الميم والنون أكمل ما يكون، ومع اللام والراء أكمل ما يكون، لأن الإدغام كيتم فعلا. أما نرى النون الساكنة خلات الصفة ديالها. إلا أن يشاء. أنا عندي مد متصل واجب نعطيو 6 حركات. انتبهنا لتلك الهمزة. إذا عندك الهمزة جا من بعد منها راء مفخمة. إذا هذيك الراء ما نرققهاش. أولا اش كيوقع لكم؟ كتبغيو ترققوا الهمزة كترققوا معها الراء، أو لا كتبغيو تفخموا الراء كتفخموا معها الهمزة. إذا انتبهنا لهذا الأمر. فأقول إلا أن يشاء ربي. جماعة إلا أن يشاء ربي. وكاين شيئا هذا مدلين المهموس. شحال كنعطيو 4 6 حركات في رواية ورش عن نافع من طريق الأزرق. كالسؤال الأخوات شيئا مني وقفت باش وقفت الألف كيتسمى مد العوض، ولكن فاش غندخلوه هاد مد العوض بالذات؟ سميعا عليما حكيما هذاك كنوقفوه سميعة عليمة حكيمة.
ولكن هنا حنا وقفنا على مد اللين المهموس فيه الفتحتان. اذا كنا لاحظوا معايا كيفاش غنوقف شيئا كله همزي ممدود. نعم امينه ممتاز. نعم اذا كله همز ممدود غيولي الا وقفت لاحظتها شيئا شيئا. اذا هذا كله همز ممدود. ما عطيناش 4 ما عطيناش 6 غنعطيو 2 الحركات. اذا كيتسمى من مستثنيات مد البدل. اذا ما داخلش في مد البدل. مفهوم اخواتي؟ وسع ربي كل شيء علما. شيء انت هو مد المهموس. شحال غنعطيوه؟ 4 أو 6 حركات، او الصوت او الاشباع او الطول. علما تقول اللام، هذه لام الاسم ساكنه. اذا هي هذه اللام فيها الانحراف وفيها كذلك توسط ما يسمى بجريان جزئي للصوت. اذا خاصني نعطيها الجريان ديالها الجزئي للصوت. علاش كيلازو قلقل؟ لا اقول علاما او علما، فاقول علما جماعه علما. نعم علما. اذا من أتولي مد العوض غنوقفوا بحركتين. أفلا تتذكرون. انتبهنا للدال تتذا. إذا نعطي الدال معجمة وليست بدال مهملة. إذا انتبهنا أخواتي لهذا الأمر أن تتغفلوا عليه بزاف. إذا جماعة أفلا تتذكرون. عودوها أفلا تتذكرون. وبالنسبه للكاف مشدده الى بالغت في الشد مثلا هي شنو فيها شده. معنى شده كيبان الصوت. الى بالغت في الشده غتخرج معاها واحد الهاء تتذكر. الى بالغت في الشده. اذا نقول تتذكرون راه غتخرج بالهمس. فيها انحباس الصوت ولكن غتخرج بالهمس. ولكن الا بالغت انا في الشده غتخرج معها تتذكرون. اذا هذا هو المشكل. اذا نخرجها فارغه من تلك الهاء فاقول تتذكرون جماعه تتذكرون. ممتاز. وكيف اخاف ما اشركتم. اخاف اذا دوينا عليها ما اشركتم. عندي هنايا مد منفصل انفصالا حقيقيا. انفصال حقيقي كيبان كيكون المد في اخر الكلمه الاولى والهمز حيت السبب ديالو هو الهمز، والهمز في اول الكلمه الثانيه، على عكس انفصالا حكميا بحال يا ايها. كتلاحظي ما كاينش انفصال. يا اداه نداء وايها وحده كتكون في ياء النداء وكتكون فيها التنبيه. هؤلاء كتبان لك لاصقه بحال مد متصل، ولكن هذا تسمى انفصالا حكميا بمعنى فيه الحكم ديال 6 حركات. غير ما يمكنش نفصل يا اداه النداء راسها كتكون مشروطه، ولكن نفس الحكم ديال المنفصل هو الانفصال الحقيقي بحاله بحال انفصالا حكميا. اذا ما اشركتم غنعطي 6 حركات. انتبهنا عند الوقف على الميم. الميم الساكنه فيها توسط. لين عمر هادو لين عمر او عمر لين 5 حروف لا يجري الصوت معها ولا ينحبس. اذا مثلا ملي غنوقف أشركتم لا أقول أشركتم ولا أقول أشركتم. إذا ما نزيدش الغنة صار من القياس الغنة ديالها الأصلية وما نديرش قلقلة الحروف. انتبهين أخواتي لهذا الأمر، حيت إلا ما عطيتهاش جريان جزئي للصوت إما غنقلقلها إما غتحبس ما غتبانش. إذا إلا عطيتها جريان الصوت غنقول أشركتم. إلا حبست فيها الصوت ما غتبانش. أشركتم هنا هي اللين. إذا عطاها جريان جزئي للصوت. أشركتم أشركتم جماعة. أشركتم
بحال ملي كنوقف. بسم الله الرحمن الرحيم. ما نقولش الرحيم، ما نقولش الرحيم. انا عطيت توسط. نعم. ولا تخافون أنكم أشركتم بالله. ولا تخافون بطبيعة الحال الخاء مستعلية. أنكم أخوات الجدد، يلا شنو عندي تما؟ أنكم، نعم بديعة. نون مشددة، ما تقولش نون مشددة في البال، عطيني الحكم ديالها. حكمها قلنا مقدارها حركتين. أنكم أشركتم بالله. أشركتم تفشي في الشين ونجيب الهمزة مرققة. را الراء مفخمة. أشركتم شدة في الكاف وتخرج بالهمز. أشركتم بالله. أخوات الجدد شنو الحكم عندي هنا؟ ما يهضروش أخوات القدام، أخوات الجدد فقط من غير بديع. نعم. اش من حكم الميم مع الباء؟ اش من حكم؟ درناها. نعم ممتاز. اش من الإخفاء؟ ما تقولش الإخفاء. انتبهين أخواتي، عندي إخفاء ضمني. شو الإخفاء الضمني؟ ملي كتكون النون الساكنة مع الباء، هذاك تقلب النون ساكنة ميما مخفزة، هذا كيتسمى إخفاء ضمني. كاين إخفاء حقيقي، النون الساكنة مع صفدات أنا كمجهد شخص قد سماد طيبا زكيت قنطع ظالما. وكاين إخفاء شفوي. إذا هنايا شنو تقولي لي؟ إخفاء شفوي لأن الميم مع الباء. نعم. هذه الإخفاء غتكون فيه الغنة، ضروري غتكون فيه الغنة. إذا غنحاول نخفي ديك الميم، ولكن ما نخليش الفرجة من الأخطاء. مثلا أشركتم، تيقول أشركتم بالله. انتبهوا، أشركتم بالله دون كز على الشفتين. إلا كزيت على الشفتين شغادي تخرج هي باء. أشركتم بالله، بحال شديت باء ودغمتها في باء يولي عندي إدغام تماك. مفهوم؟ إذا أشركتم بالله جماعة. أشركتم بالله. نعم ممتاز. اللام ديال اسم الجلالة هنايا مرققة. علاش مرققة؟ ممتاز. بكسر. إذا اللام ديال اسم الجلال الله اللهم، إلا كانت مسبوقة بالكسرة ترقق، كانت مسبوقة بالفتحة والضمة تفخم. هذه قيدوها عندكم أخواتي الجدد، وعرفوا أنكم غديروها في الدرس ديال اللام إن شاء الله في باب تغليظ اللام في رواية ورش عن نافع من طريق الأزرق. أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا. ما لم ينزل، ديك الميم نعطيها التوسط. ينزل به، اللام هي التوسط. قلنا حروف التوسط للعمر. به مد الصغرى حركتين كنحطوها في المد الطبيعي. عليكم سلطانا. الميم مع السين اخواتي من ساكنه. شكون اللي بغيتي وحده تجاوبني؟ يلاه درتو اخوات الجدد، يلاه درتو من الساكنه. نبغي نعرف مثلا اخوات واستافدوا شنو الحكم عندي هنايا. نعم ممتاز. ما تقولوش هي اظهار وتهدر، عرفوا راه كاينين اظهار اخرى مع الحروف. القران الاصل هو الاظهار، الاصل في القران هو الاظهار. غير مثلا الادغام هذا كاينين حالات من اجل التخفيف على اللسان بسبب مثلا التقارب وهذا الى اخره. اذا ما تقولوش هي اظهار وتهداو، لان حنا كنهضروا على ميم ساكنه. ميم ساكنه منين كتخرج؟ من الشفتين. اذا فكنقول انا اظهار شفوي. ملي غتقولي اظهار، واش هو اظهار ديال النون الساكنه؟ واش هو؟ اذا اظهار شفوي. ممتاز. عليكم سلطانا. اذا عطوني التوسط في اللام. انتبهين اخواتي للطاء، فالطاء المرتبه العليا من الاستعلاء، والطاء حرف قوي في جميع الحروف المفخمه، حرف قوي. اذا خاصني ديك الطاء نعطيه الاستعلاء ونعطيه الاطباق، ما نعطيش الاستعلاء. الاستعلاء هو ارتفاع اقصى اللسان عند الحنك الاعلى، عند النطق بخص ضغط قل. والاطباق هو الصاق جمله من اللسان عند النطق بذوات البطون اللي هي الصاد والضاد والطاء والظاء. اذا فاقول سلطانا.
جماعة لا ما نقولوش يا سو إذا السين وليست الصاد. قرينا الصفات التي لا ضد لها، فقلنا أن السين والصاد والزاي كلهم شنو عندهم؟ ما يسمى بالصفير. إذا حروف صفير. باش نفرقوا بيناتهم السين حرف مستفيز، الزاي حرف مستفيز، الصاد مستعلي. إذا قلتي السلطانة ما درتي حتى شي مجهود، ديري مجهود، ريدي اللسان ديالك والفك ديالك الأعلى والأسفل. علاش؟ ليس بينه تجويد القرآن الكريم، ليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. انت ريدي اللسان ديالك. إذا سلطانة. باش كنزيدو نريدو بالقاعدة النورانية. إذا غنحاولوا نتهجاو هذه الكلمة بالذات بالقاعدة النورانية. شكون اللي ديرها بوحدها؟ سير توريا. سين ضم لام سكون سل، طا فتحة ألف صغيرة طا، سلطة، نون ألف سكون نتابعي خليوها بوحدها تفضل. نون فتحتين نن، سلطانا. نعم لا جماعة. سين ضم لام سكون سل، طا فتحة ألف صغيرة طا، سلطان، نون فتحتين نن، سلطانا. ولو وقفت سلطانا نجيب هذاك الالف مرقق حيت هو تابع للنون. ما نقول سلطانا، ما نقول سلطانا، ما نديرش فيه التقليل. فارغ من الهمزه، نخلي الهواء يخرج، المد كيخرج بنفس. مفهوم؟ فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. فأي الياء مشددة فيها نبر. ما معنى النبر؟ أنا نضغط عليها باش تبان على الحرف اللي قبل منها. فأي جماعة، فأي الفريقين. نجيب الراء مرقق. فين غيطلع اللسان؟ القاف فقط، كلشي مرقق. الفريقين جماعة. الفريقين. نعم ممتاز. أحق، جيبوا لي الحاء مرققة. أحق بلمن. أخواتي لو قلت على أحق، شكون تقول لي إلا وقفت عليها؟ نعم قلقلة كبرى. إذا شفنا مراتب القلقلة، إذا أحق المرتبة العليا من القلقلة، حرف مشدد موقوف عليه بلمن. أعطي التوسط للميم. إن كنتم تعلمون. إن كنتم. عندي إخفاء النون مع الكاف، غنة مقدارها حركة. هذا إخفاء كيداير حقيقي. حنا إن شاء الله في الحصة المقبلة إن شاء الله ديال الميم غادي ندير لكم الفرق ما بين الإخفاء الضمني والإخفاء الحقيقي والإخفاء الشفوي باش تعودوا تفرقوا ما بيناتهم. إذا أنا عندي إخفاء حقيقي. إنكم إخفاء حقيقي، كنت إخفاء حقيقي، حيث النون الساكنة مع الكاف ومع الدال. إن كنتم تعلمون عملية بغنة مرققة. إذا ممتاز أخواتي. إن شاء الله نحاولوا نضبطوا هذه الآيات وندوزوا إن شاء الله لآيات أخرى بإذن الله. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب
كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. جماعة الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ما شاء الله عليكم. نستنبط الأحكام إن شاء الله. الذين آمنوا. إذا عندي هنايا مد البدل شحال كنعطيهم حركة؟ عندي نسابو كنعطي القصر والتوسط والإشباع، حركتين 4 حركات 6 حركات. غير حنا بالرسم القرآني ديالنا كنعطيو 4 حركات. الذين آمنوا ولم يلبسوا عفوا نفس هذا إلا وقفنا غنوقف قبيح ياك. الذين آمنوا ولم يلبسوا، إذا هذا وقف قبيح. أنا حيت قاد لي نفسي ما خديتش النفس، إذا ما نوقفش على ولم يلبسوا. إذا خاصني نكمل ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. هنا تم المعنى هذا. إذا ولم يلبسوا عندي مد منفصل انفصالا حقيقيا. شحال غنعطي من حركة؟ ممتاز. إلا وقفت حركتين مد منفصل انتبهنا الحقيقي كنواصل. انتبهنا أخواتي كنواصل 6 حركات. إلا وقفت حركتين ما الطبيعي. إيمانهم اش عندي هنايا؟ مد بدل حقيقي بحال آمنوا. هذاك همز ممدود، هذاك الهمزة مفتوحة فالمد كان مفتوح، هذاك الهمزة مكسورة فالمد كان ياء. مفهوم؟ زعما في الأول الهمز كان أبدل الهمز الساكن ألفا لأن استقبل منه فتحة آمنوا، والآخر أبدل ياء لأن قبل منه كسرة. ما كاين حتى فرق. 2 4 6 حركتين 4 حركات 6 حركات. نعم. وقفنا عليه اش تنقولوا ليه؟ وقفنا علاش؟ يلبسوا
غتوقفي مد طبيعي، غتعطي حركتين. يلبس. وفي الحقيقه ما نوقفوش عليها. لا هو ما خصناش نوقفوها اختبارا. الا اختبرك الشيخ ولا الشيخه ولا الاستاذ الاستاذه اختبروك مثلا قال لك وقفي لي على هذا المد هذا، بشحال غتوقفي من حركه؟ تقول حركتين. اذا ما فيش 4 ما فيش 6. مد طبيعي. ولكن الا وصلتي 6 حركات مد منفصل انفصالا حقيقيا، لان الواو في اخر الكلمه الاولى والهمزه التي هي السبب في اول كلمه ثاني داكشي باين مفروقين. انفصال مد منفصل. ايمانهم بظلم. شنو عندي؟ اخفاء شفوي ممتاز. ميم مع الباء. بظلم اولئك. اش عندي هنا؟ اخوات الجدد. كتمنى اخت من الاخوات الجدد هما اللي يجاوبوا. نعم انت قلتي اظهار مزيان على قد فهمك مزيان. ما غنقولش لك لا، ما غنقولش لك لا، حيت فعلا روايات اخرى ناخذوا غير روايات حفص عن عاصم غادي نلقاو انه بظلم اولئك هذا اظهار. كاين تنوين بعد منه الهمزه. الحمد لله فهمتي لي، راه كاين تما اظهار. راه تبارك الله. غير حنايا في الروايه ديالنا عندنا حكم اخر. دائما ملي تستوفى شروط النقل الحركه كينقل ورش الحركه الهمز، الحركه الهمز الى الساكن ما قبله. هنا عندي بظلم اولئك. اول حاجه نون ساكنه السكون ديالها اصلي، زعما السكون ديالها صحيح. جات من بعد منها همزه مضمومه ومنفصله. المنفصل الساكن عن الهمز اذا استوفى شروط النقل. اذا اش غيدير ورش؟ غادي يعطي الضمه ديال الهمزه للنون الساكنه. اذا اش غتولي؟ بظلم نو. الهمزه مشات في حالها. علاش؟ ماشي الهمزه لانها تحيدت من الحركه ديالها. ملي غنقول لك قرايها لي نحط لك مثلا الالف ونحط لك فوق منه همزه نقول لك قرايها، تقول لي همزه حيت ما فيه فتحه ما فيه ضمه. وكانت فيه فتحه ولا ضمه غتقول لي الصوت ديالو الصوت وكانت ضمه غتقول لي او. هذا هو الصوت ديالو. ولكن مادام عطات الحركه للنون الساكنه مشات في حالها لا تلفظ. اذا اش نقول؟ بظلم اولئك ندوز من النون المضمومه للام. أولئك هذا مد متصل غير 6 حركات. لهم لم. هذا باقي ما درتوش نتوما. نعم ملي كتكون دائما كتكون ميم الجماعه من بعد منها همزه وسط تضم ميم الجماعه. وشكون يذكرني بميم الجماعه؟ ما معنى ميم الجماعه؟ يلا اخواتي هادشي درتوه في تراجعوا اخواتي الدروس ديالكم اخوات الجدد. حيت الا ما تتراجعيش شي حاجه ما درتيها اذا خصك تراجعي. ما ديريش شي عام ابيض وتبقاي تقولي ديما انا القواعد ما فهمتهمش هادشي صعيب. لا ما ديريش عام ابيض انك ما فهمتي حتى شي حاجه. عودي الا خديتي الدرس ديالك سيري راجعي في البيت. وبطبيعه الحال ما كنديروش تطبيقات حنا ما كيمكنش شي اللي كيدوز شي نهار ما تنديروش تطبيقات. اذا شكون يقول لي لهم لم الاخوات القدام هما اللي غيجاوبوني على هذا. قلنا نعم لا اخوات قدام اسمحوا لي. تقول لي باش كنعرفوا ميم الجماعه درناه. بغيت اخوات الجداد اللي يتحدثوا لي هذا الامر. نعم دائما مسبوقه ب4 ممتاز ممتاز. اذا باش كنعرف ميم الجمع على ميم الاصل. يعني الاصليه ثابته في الكلمه بحال لم هي ثابته في الكلمه ما يمكنش الا حيدنا كيوقع خلل. بينما ميم الجمع عقلوا لا اخواتي داله على الجماعه داله على الجمع وكتكون دائما مسبوقه باتيكو همزه هاء تاء كاف. هذه باش مسبوقه بهاء. اذا ميم الجماعه اخواتي غديروها ان شاء الله الاسبوع الماجي. ميم الجماعه ملي كيكون من بعد منها همزه وصل تضم روايه ورش تضم مفهوم تضم. لهم لم جماعه وهم مهتدون. وهم مهتدون عندي الميم مع الميم ادغام تماثل. اعطي الغنه اكمل ما يكون عفوا بمقدار حركتين. وتلك حجتنا آتيناها. حجتنا مد منفصل آتيناها مد بدج 4 6 حركات. أتيناها إبراهيم مد كذلك منفصل. إبراهيم انتبهنا أخواتي قلقلت الباء والراء مفخمة لأن هذه الحروف هذه الكلمة أعجمية. عندنا 4 الكلمات
اللي منعت الراء فيهم من الترقيق بسبب العجمة، أن إرم كاين فيها الكسر الذي فصل بين الكسر ملازم للراء فمنعت من الترقيق لأنه اسم عجمي. إبراهيم فيها الكسر الذي فصل بينه وبين الراء حرف مستقيم سكين فمنعت من الترقيق بسبب العجمة. أن إسرائيل الكسر الذي فصل بينه وبين الراء حرف مستقيم ساكن منعت من الترقيق بسبب العجمة. عمران الكسر الذي فصل بينه وبين الراء حرف مستقيم. إذا إبراهيم انتبه لإبرارا الراء فقط هي اللي غتكون مفخمة. على قومه نرفع درجات من نشاء نرفع الراء مفخمة لا يوجد سبب للترقيق. درجات انتبهين اخواتي لهذاك الالف هو الف مد طبيعي هذه حركتين دال فتحه دا را فتحه را دارا جيم فتحه الف صغيره جا درجة دا كسرتي درجات دا درجات لا اقول درجات دا الدال وليست الضاد. من نشاء عندي هنا ادغام بالنسبه للاخوات الجدد غتقول لي ادغام تام اكمل ما يكون ولكن اللي تقدموا شي في القواعد يقول لي تماثل لان نون مع نون. ان ربك حكيم عليم كتشوفوا ديك الكسره كاينه همزه وكاين واحد النقيطه لتحت وكاينه كسره تحت منها هذيك تسمى الابدال حيت القران نزل موصولا الى وسط نشاء ونا غيكون عندي همزه مضمومه وهمزه مكسوره. كيفاش كيتعامل مع ماتش؟ الحقيقه الاولى يحققها مخرجا وصفه او والثانيه يبدلها واو مكسوره نشاء ونا ربك حكيم عليم الراء مفخمه ربك حكيم عليم. حكيم عليم عندي اظهار. ووهبنا له اسحاق ويعقوب ووهبنا القلقله له ما تصير الكبرى 6 حركات لو وقفت له اسحاق انتبهينا اسحاق جماعه اسحاق لا اقول اسحاق اسحاق. اذا تجاوز ديك الالف مع القاف اذا الالف خاص يكون تابع للحاء حيث الحاء مرققه. اسحاق الى وقفت اسحاق ويعقوب ويا الهمزه ديما خاصني نمط عليها واحد شويه فيها انحباس فيها جريان جزئي للصوت وفيها انحباس النفس فيها جهر. يعقوب الى وقفت بالقلقله. كلا هدينا عندي اظهار ونوحا هدينا اظهار من قبل. اذا الباء فيها القلقله نوقف بالتوسط من قبل اخفاء بغنه مفخمه. ومن ذريته انتبهوا اخواتي ملي قريتو بالخطا ذريته النبر في الياء انتبهوا ديك الراء راها مكسوره وفيها الشده. اذا عندي جوج ديال راء ساكنه وراء مكسوره فادغمت الاولى في الثانيه نجيب الراء مرققه لانها مكسوره. ذريته داوود اخوات قدام داوود واش تقولي على داوود؟ ما التمكين ممتاز نعم ما التمكين. اذا انت هو وحده واو مضمومه وواو ساكنه واخا تكون قبل منها ولا تكون من بعد منها. داوود نمكن المد نعطيه مقدار حركتين. داوود حيت كتقدري تقولي داوود اين هي الواو المد واو الساكنه المضمومه قبلها جماعه. داوود عاودوها داوود. وسليمان وأيوب ندير النبر في الياء. ويوسف وموسى فيها الفتح والتقليل نعم غير رأس آية. وهارون رو الراء مفخمة. وهارون إلى وقفت. وكذلك نجزي المحسنين وقلقلة في الجيم إذا الهمس وفيه رخاوة. المحسنين عارض السكون هذيك الياء ساكنة. وزكريا الراء مكسورة
مرققة. زكريا النبر، وهذا مد، لكن المد من بعد متصل واجب بسبب ديالو الهمزة. ويحيى وعيسى الفتح والتقليل. وإلياس انتبهنا لتوسط اللام. وإلياس مفهوم. كل من الصالحين. كل من إدغام أكمل ما يكون. من الصالحين، لا أقول من الصالحين، ما تاخذوش راحتكم هنا. عندي نون مرققة وعندي الصاد مستعلية مطبقة. من الصالحين جماعة. من الصالحين. وإسماعيل السين فيها صفير. وإسماعيل واليسع نشد توسط في اللام. واليسع ويونس ولوطا. إذا لو وقفت على مد العوض كيفاش نوقف؟ بالألف نفخمو. علاش؟ لأن الطاء مستعلية. وكلا فضلنا على العالمين. انتبهنا. فضل جيب الضاد مستعلية مطبقة ونعطي التوسط للام. وكلا فعندي إخفاء. على العالمين دار التقى ساكنة في حديث مصر. ما نقولش على العالمين، أقول على العالمين جماعة. على العالمين. نحاولوا نضبطوا إن شاء الله الآية. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. يا جماعة انتبهنا لقلقلة الحروف أخوات. يلا إن شاء الله. ومن آبائهم وذرياتهم
وإخوانهم. عندي ومن آبائهم. إذا نشوفوا الأحكام اللي كاين في هذه الكلمات. ومن آبائهم، إذا عندي نقل الحركة، عندي نون ساكنة من بعد منها همزة. واخا كتشوفوا هذيك الشريطة عرفوا أن في الرسم القرآني الأصل تما كانت واحد الهمزة، ولكن حذفت رسما. علاش؟ بقات الشرطة باش تكون يبين لكم بأن راه كانت واحد الهمزة مفتوحة. هذيك الهمزة المفتوحة عطات الحركة ديالها للنون. إذا كيف قالت الأخت هو إظهار، إذا كان الشيء اللي فهمان كيف قالت في الأول فعلا إظهار. بحال دابا مثلا حفص غيقرأ ومن آبائهم، مفهوم؟ ولكن حنا لا، عندنا ما يسمى بنقل الحركة. ينقل ورش حركة الهمز للساكن ما قبله، شرط أن يكون الساكن قبل الهمز ياك، وأن يكون سكون صحيح. إذا يكون في كلمتين. إذا فينقل هنا استوفى شروط النقل، فنقل حركة الهمزة التي هي الفتحة إلى النون الساكنة. فكيفاش غنقرا؟ ومن آبائهم. إذا هذيك النون مفتوحة راه جابتها من نقل الحركة، راه جماعة. ومن آبائهم. ما عندي مد متصل واجب على 6 حركات. وذرياتهم. انتبهنا الراء الأولى مرققة ومشددة فيها الشدة. نحاول نبين بلي عندي 2 راءات تما، ونتابع التكرار حيت الراء فيها ما يسمى بالتكرير أو تكرار. إذا هي عندها واحد الصفة كتسمى التكرار ولا التكرير. إلا ما ضبطيش طرف اللسان مع لثة الثنايا العليا وخليتي واحد الفجوة سوف يرتعد طرف اللسان وتخرج عدة راءات. فغنقولوا ذري، لاحظتوا ذري. إذا نخلي الفجوة، ها طرف اللسان ينقلب نحو ظهره. إذا المخرج ديال الراء تخرج من طرف اللسان مع ما يحاذي من لثة الثنايا العليا مع إدخاله إلى ظهره. فعلا اللسان ينقلب إلى ظهره. إذا هاد طرف اللسان خاصني نضبطو ونخلي واحد الفجوة. إلا غلقت المخرج غيبغي الصوت يخرج، فغيخرج ما يسمى بالتكرير، غتخرج الراء مكررة. ذرياته الرحمن الرحيم. لاحظتوا طرف اللسان يرتعد يخرج. إذا أنا اش غندير؟ غنضبط طرف اللسان ما أمكن. ذري ذري ذري، ونخلي الفجوة فين يخرج الصوت باش ما يوقعش نعم اضطراب المخرج وخرج الصوت بواحد السرعة ويخرج تكرار ويكون تكرار في الراء. هي فيها هذه الصفة. إذا حنا خاصنا نحاول نجنبوها ما أمكن. هذيك الصفة عطاها لها الله سبحانه وتعالى، هذاك الحرف ينطق وفيه تكرار. غير حنا ما نعيقوش ما نكثروش نديرو شي ذري ذرياتهم جماعة. وذو الذال معجمة طرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا أخواتي. وذرياتهم نحاولوا نديروها بالنورانية. يلا شكون اللي ديرها؟ واو فتحة و ذال ضمة را شدة ذر را كسرة ري. لا را كسرة خليها وحدة تفكر. را كسرة يا شدة ري يا فتحة ألف صغيرة يا وذرية تا كسرتي وذرياتي ها كسرة من سكونهم وذرياتهم. ممتاز عاوديها. وذرياتهم. أنا الهدف من هذا الشيء كامل هي تنطقها ليا، تنطق الكلمة كما نعم ممتاز جماعة. وذريات نحاولوا نديروها جماعة. واو فتحة و ذال ضمة را شدة ذر را كسرة يا شدة ري يا فتحة ألف صغيرة يا وذرية تا كسرتي
وذرياته ها كسرة ميم سكون هم وذرياتهم وذرياتهم ممتاز. وإخوانهم. إذا عندي الخاء مستعلية وإخوانهم وتوسط في الميم. واجتبيناهم الجيم فيها قلقلة ونعطي التوسط للميم. انتبهنا اشنو عندي؟ واجتبيناهم و إظهار شفوي. نعم كيفاش داير هذا الإظهار؟ دوينا عليه ذاك الأسبوع درنا الدرس صعيب. نعم أمينة جيد. على الصعيب ممتاز أمينة. نعم ممتاز. نعم علاش الواو والميم عندهم مخرج واحد؟ شنو المخرج ديالهم؟ من بين الشفتين. الواو تخرج مع انضمامها نحو الأمام، الميم مع إطباق خفيف. نعم والباء مع كز على الشفتين. إذا واجتبيناهم وهديناهم جماعة. واجتبيناهم وهديناهم. ممتاز. إذا ما سمعتش شي قلقلة نهائيا. إذا ما خصنيش نقلقل الميم، ما خصنيش ندغم الميم في الواو حيت عندهم نفس المخرج. وهديناهم إلى. عندي ميم الجماعة هذا غير كنجهز في الأخوات الجداد. عندي ميم الجماعة عندنا همزة قطع تضم وتمد بست حركات. إذا شوفوا بالنسبة للسطر الأول في الصفحة ولهم لمن، أنا عندي ميم الجماعة بعد منها همزة وصل. اش وقع؟ ضمت فقط. ولكن هنا ملي كتكون مع همزة قطع تضم وتمد بواو صغيرة نمد عليها بمقدار 6 حركات عند الوصل، وكنسبوها للضعف المد الفرعي مع المد المنفصل. ولكن لو وقفت غنوقف بالسكون. وهديناهم إلى صراط مستقيم. صراط مستقيم. بغيت نسمع الأخوات القدام يقولوا لي شنو السبب اللي خلى لي هذا الراء صراط فخمت. نعم فخمت لأنها جاءت بين حرفين مستعليين. لا هذاك هو الجواب. من غير أمينة، من غير أمينة، من غير أمينات دادوش. نعم هو الطاء ماشي بين حرفين. تقول شي حرفين مستعليين. انتبهوا انتبهنا أخواتي. نعم انتبهوا. ملي كيكون الكسر ملازم للراء ترقق. إذا صراط اش واقع؟ من بعد جات مباشرة من بعد كسر لازم، ولكن من الذي منعها من الترقيق؟ إذا منعت من الترقيق بسبب حرف مستعلي ولو فصل بينهم وبين ألف. حيت كاين 4 الحالات موانع الترقيق. 4 الحالات موانع الترقيق كيكون فيهم سبب الترقيق ومنعوا من الترقيق. إذا أولا العجبة، ثانيا تكرار، ثالثا تنوين النص، رابعا حرف الاستعلاء. حرف الاستعلاء قبل وبعد. إذا حنا ما غنديرش عليه القبل حيت هو مكسور، لو ماشي هذيك الطاء، لو مثلا ما نغيروش حنا كلام الله كانت التاء من بعد منها سوف تترقق هذه الراء، ولكن جاء بعدها حرف الاستعلاء الذي هو الطاء، فلذلك فخمت صراط جماعة. كنقراو 17 مرة في اليوم. صراط الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اهدنا الصراط. يوميا عندنا انتبهنا للصاد جاءت في المرتبة الأخيرة للاستعلاء مكسر كسر. شنو الكسر هو المرتبة الأخيرة إلى الاستعلاء. إذا ما نرجعهاش أخواتي سين. كاينة قراءة بسين صراط، ولكن حنا صراط جماعة صي صراط ما ترجعهاش هي سين جماعة. نعم ممتاز. إلى أو هنايا عندنا صراطين بالكسرتان. صراط مستقيم. صراط مستقيم إدغام أكمل ما يكون. مستقيم عارض للسكون. حركتين 4 حركات 6 حركات. ذلك هدى الله
هدى الله إذا التقى ساكنان فاحذف ما سبق. إذا ديك الألف سوف تحذف بسبب السكون ديال اللام. الله اللام ديال اسم الجلالة مفخمة قبل من نفسها. يهدي به، انتبه هنا يهدي، وندير الهمس في الهاء لا قولوا يهدي، يهدي يهدي به ما الصلة الصغرى جاءت بين حركتين توصل بصلتها التي هي الياء الصغيرة، جاءت بين حركة الباء وحركة الميم، باء مكسورة والميم مفتوح. متى لا توصل هاء ضمير بصلتها؟ نعم إذا أتت بين ساكن ومتحركين وبين متحرك وساكن وبين ساكنين. نعم ممتاز. إذا توصل بصلتها إذا جاءت بين حركتين، ولا توصل بصلتها كما قالت أمينة إذا جاءت بين ساكنين ولا ساكن متحرك، ساكن قبل منه متحرك الباء ولا متحرك وساكن، فهم أخواتي. يلا إن شاء الله نكملوا. به من يشاء، هنا إدغام ناقص بغنا يشاء مد متصل واجب 6 حركات. من عبادي عندنا إظهار عباده، منين نوقف بهمس. ولو اشركوا، هنا نقل الحركة لحبط، لا أقول لحبط، لحبط طا نجيب الطاء هي بوحدها للمستعلية. عنهم ما كانوا يعملون، عنهم نون الساكنة مع الهاء إظهار، عنهم ما كانوا. نعم ممتاز، إدغام تماثل. كانوا يعملون توسط يعملون عرض للسكون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة. أولئك مد متصل واجب 6 حركات. الذين آتيناهم مد بدج 4 حركتين 4 6 حركات. الكتاب انتبهنا آتيناهم الكتاب. غنبقى نوجد فيكم الميم الساكنة. اش من ميم هذه؟ دوزناها ميم الجماعة. شنو من بعد منها؟ ممتاز، همزة وصل. اش غيوقع؟ عقلوا عليها. فالتقى ساكنان فضم ما سبق. آتيناهم الكتاب والحكم، انتبهنا لتوسط اللامات، اللام ديال الكتاب وديال الحكم. والنبوءة نون مشددة قلنا حركتين. النبوءة مد متصل واجب كنعطيه 6 حركات وصل واقف. فإن يكفر إدغام ناقص بغنة بها هؤلاء. لكن هذه اللي قلت لكم مد منفصل انفصالا حكميا، إلا شفتوها كتشوفوها كتجيكم بحال متصل، يتصل هذاك هؤلاء، ولكن في الحكم ها بوحدها هاء تنبيه. أولئك مد متصل بوحده. دابا بحال هكا كنتحاور مع الأخوات القدام، الأخوات الجداد ما غيفهمونيش، لأن درس المدود وما أدراك ما المدود، وعليهم كتكون تحريرات كاملة ديال رواية ورش عن نافع من طريق الأزرق. إذا كنحاول غير نفهمكم شوية، اللي فهمتوها مزيان، اللي ما فهمتوهاش غتفهموها إن شاء الله فيما هو نظري بإذن الله. إذا هؤلاء 6 في 6. فقد وكلنا، فقد القلقلة وكلنا. إذا انتبهنا لام الفعل وكلنا مسقوط. إذا انتبهنا اللام فيها انحراف، إلا ما شديتهاش مزيان وعطيتها توسط في اللسان ديالي مع الليثة غتمشي تبغم تخشى في اللام في النون. فغنقول وكلنا، وكلنا هنا هي اللام. وتجويد القرآن الكريم إعطاء كل حرف حقه مستحقه من مخرج وصف. فأقول وكلنا، نشد عندي واحد هنيها من أوسع المخارج. علاش فيها الانحراف؟ لأنها من أوسع المخارج. غنديروها إن شاء الله في الحصة المقبلة ديال اليوم الأربعاء في هذا القواعد. إذا فيها الانحراف، غادي تفهموا ما معنى الانحراف، لأن من أوسع المخارج كدير نصف دائرة لاصطدام طرف اللسان أو رأس اللسان مع لثة الثنية العليا. ملي كيخرج الصوت حافة، يعني كتخرج من أدنى حافة اللسان إلى منتهى، فالصوت كيخرج من هنا سريعة الانحراف، فيها الانحرافية والراء. إذا تنحرف إلى مخرج آخر،
خصني نضبطها ونعطيها حقها من توسط. هذا ندوز الناس النون عفوا. وكلنا جماعة زلة لسان. وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. بها قوما ليسوا. اش عرفتوا الحكم اخوات الجدد؟ اخوات الجدد فقط. نعم سهام. إدغام تام بغير غنة. ممتاز. يكون الإدغام تام مع اللام والراء. يكون مع اللام والراء إدغام أكمل ما يكون. بها بكافرين عندي التقليل مفهوم بداك الألف. بكافرين والراء كيفاش دايرة؟ الراء مرققة لأنها مكسورة وفي وسط الكلمة. إلا وقفت عارض السكون حركتين 4 حركات 6 حركات. العارض السكون بحال دابا العالمين. كيفاش غنوقف؟ أنا في القرآن أخوات الجدد ملي كنوقف ما غنوقفش بالعالمين. علاش؟ لأن في القرآن الكريم العرب عقلوا عليها لا تبتدئ بساكن ولا تنتهي بحركة. إلا بغيت نبدا بالساكن غنجيب همزة وسط. سلم اللسان. اكتب اكتب. انظر انظر. إذا في اللغة العربية القرآن نزل بلسان عربي مبين. ملي غنبغي نبدا بالساكن غنجيب همزة وسط من أجل الابتداء. كتسهل عليا الابتداء. سلم اللسان. وملي كنوقف ما غنوقفش بالحركة. الفتحة غترجع سكون. الضمة غترجع سكون. الكسرة غترجع سكون. فتحتان غترجع ألف نمد عليه بحركتين. مفهوم؟ ضمتان غتولي سكون. كسرتان غتولي سكون. إذا فأقول بكافرين. هذا كيتسمى ديك الياء تعرض السكون. حركتين أو 4 حركات أو 6 حركات. حركتين كنقولوا قصر. 4 حركات كنقولوا توسط. 6 حركات كنقولوا الإشباع أو الطول. هذه الكلمات الإشباع هي 6 حركات. إشباع الحركة بمعنى 6 حركات أو الطول فهي 6 حركات. ولكن ملي كنواصل غنقول بكافرين أولئك غتكون مد طبيعي حركتين. كاين إذا التقى ساكنة في حديث ما سبق. الله اللام ديال اسم الجلالة المفخمة لأن قبل منها فتحة. فبهداهم هذه من دوات الياء فيها الفتح والتقليل. نقراوها بالتقليل لأن النص القرآني كتقراو مد البدل بالتوسط. انتبهوا هنا ما يسمى إذا التقى ساكنان فضم ما سبق. إذا هذه ندخلوها من جماعة جات بعد منها همزة وسط. إذا تضم. انتبهنا اقتدي. إلا بغيت نبدا اقتدي ما نقولش اقتدي. هذيك الشرطة اللي كتشوفوا وسط الألف فهي تابع الحرف اللي قبل منها مضموم. وكانت الشرطة الفوق قبل منها مفتوح. وكانت الشرطة تحت الجرة كتسمى الجرة. من تحت غيكون الحرف اللي قبل منها مكسور. اقتدي. عطيوني القلقلة في القاف. قل لا أسألكم. قل لا عندي إدغام أكمل ما يكون. تسمى إدغام تماثل بدون غنة لأن الغنة كتكون مع الميم مع النون. لا أسألكم مد منفصل انفصالا حقيقيا 6 حركات. أسألكم عطيوني الصفير في السين. أسألكم عليه أجرا. أجرا. نجيب القلقلة في الجيم ونجيب الراء مفخم. أجرا. لاحظتوا أخوات المبتدئات مد عوض ملي كنبغي نوقف على فتحتين كنوقف بألف يمكن نعطيه حركتين. بعد نوبات كاين شي مقرئين ولا مقرئات كيبداو يتنغموا مثلا كيقراو بشي مقام وكيبداو داك العارض بالسكون العارض اولا مد العوض كيوقفوا عليه مثلا تيقولوا قل لا أسألكم عليه أجرا. يبغوا يتفنوا لا أجرا. أجرا حركتين ما نزيدش على حركتين. إلا رجعت على حركتين كيولي تطريب ما كيبقاش هذا تجويد كيولي تطريب. إن هو إلا ذكرى. إن هو عندي إظهار. ذكرى هذه من ذوات الراء فيها التقليل وجها واحدا من ذوات الراء. للعالمين نعطيو التوسط لام تعريف. للعالمين للعالمين عارض السكون هذيك الياء نعطيوها حركتين 4 حركات 6 حركات. حاولوا ان شاء الله نضبطوا هذه الايه.